لك ابويا. ها ابويا. لقيت لي مرة بدك تخطب لي اياها. شنهو؟ مرة. منين هاي؟ من هذول الناس؟ ابشر. ما الله والديك ابويا، طول عمرك. خطابة جيناكم خطابة، نريد الكور منكم شرع الله. اخوي مو تفشلوني، صيروا اسباع بلكت يعطونا المرة. ابويا قوم شوف عيالك بالباب. صار ابويا. يا ابني. السلام عليكم. عليكم السلام. ابوك هنا؟ يا عمي تفضل. قل له جماعة جايين عليه. تفضل عمي. يا هلا. يلا خذ، يلا خذ. يلا يلا حياك حياك. على العريس. شاي على العريس، غير كبير. تعال تعال صير وراي. صيروا اسباع اخوتي ما وصيكم. حكيك بهبة معدل ترتيبه، حكيك بهبة. لا لا ولا عيد فشلتوني يا الله. ابويا الجماعة بالباب يمكن يردون يشترون الشقة. يا الله خلي يتفضلون ابويا. صار ابويا. اخوتي مو تفشلوني. ابشر ابشر. يلا اخوتي. حياهم الله. السلام عليكم. اهلا وسهلا. يا حد حياهم الله، تفضلوا، حياهم الله. السلام عليكم. حياهم حياهم الله، تفضل تفضل، حياهم الله. الله بالخير. حياكم الله، اهلا وسهلا. ما عليك رحم الله والديك. وليد قوم جيب شاي. نعم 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 عمي. بصراحة يا ابو نمر احنا جايينك شراية. انا بعد اهلا وسهلا. والله كفو منك. عمنا. الله حيوك. نعم. اشكرك. الف رحمه على خالك. شكرا. لا صارت لي شيء. عرفت على من جايينك. اعرف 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 خدمتكم، اهلا وسهلا بكم. ما تقصر. شو تقول بكلام الشيخ ابو نمر؟ ها؟ بيها. والله بصراحة يا ابو نمر الولد هاوية. ما طول ولد هاويها وجيتونا بصراحة، راح اقول لكم بصراحة هي شوية وسخة. سمعت انت شايفها قبل شو يقول عليها وسخة؟ لا ابويا حلوة واحنا نسبحها. شو تقول عمي؟ عمي انت تفيدك؟ اي عمي بيها. عمي تريدونها يوم لو دوم، ترى المنطقة سياحية وسوقها ماشي، وإذا تأجرها بالليل بعد أحسن. ها؟ شنو هاي؟ هذا صدق ما يستحي. سافر. يابا ترى ما يصير هذا الحكي. لا يصير عادي، إذا ما عجبتكم هاي أعطيكم الصغيرة. صغيرة؟ لا ابويا من له وعنده بس وحده. شو تقول ابو حفوظ؟ ها؟ بيها. عمي صحيح احنا جاي نخطب، بس وين القيم؟ وين المبادئ؟ وين رقمها؟ تخطبون.